ارواح ارواح العزيز، ارواح نسيبي العزيز، هذيك ماشي عقلية ديرها لنا على بالك. واش درت؟ كيف واش درت؟ عندك طفله وما تقولناش؟ انا عندي طفله. واه عندك بنت ما خلات فيا والو، دات لي كاع العقل. على بالك بلي قادر دراهم la mécanique نصرفهم عليها. دراهم la mécanique مليحة، انا ما عنديش طفله بصح فيها دراهم نزوجها لخويا. ها زوجها لي خويا، زوجها لي. شوف كل يوم الصباح تنوض على هذيك الغنية تاع ايه الزينة ما درتي فينا. شوف نعيشها في الرخا والرداخه، هاك الدراهم نصرفهم عليها. النقاوه خويا، النقاوه النقاوه عندك. عايش في النقاطه. واه مش قادر على يدي يا صاحبي، القلب اللي بيض. انت واش عندك؟ انا باين خطبها، انا ماشي كيما هذا المستخدم جاب لا ورد لا والو، انا ورطة مخلصها في 1000 دولار وعندي 40 مليون دولار في ال compte وشاري بحال privé تعوم normal في البحر. هي انا عندي طفلات بزاف بصح هذه اللي كنت نهضروا عليها ما نعرفهاش. هذه الطفلة هذه جاية طويلة وشعرها اكحل وتقول غير هو ولدي ولدي. تقول الولد يا الولاد يا الولاد هاك وتموت على الشجرة. بنتي هذه كش واحد سمع بها، كش واحد شافها، جات هنا مرة. لا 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 هضرت معاها، هضرت معاها. لا لا لا. واحد ما يسمع. Changement de style. زوجنا.